طب برجلكم اليمنى، يلا يلا. السلام عليكم. تعال، هو منو اي مثلا منو بالبيت؟ عبودي يقول لك اذا البيت فارغ سلم عليه ملائكة بيه. مو شنو الامام ما شاء الله، هو انتم من طبيتوا بيه راحت الملائكة راحت الشياطين. طب عمي طب اتوسل فيكم طب. لك هلا. ما سويت؟ هاي مو من كنت بالسجن، هاي من ابوس الباب ما السجن، هاي حركة فاعل بيها قبل يطلعون فراج. ما شاء الله طبعا اخر السجون انت، الله يستر عليك. stop. يا الله يا الله يا الله. عبودي شغله واحدة بس قول لي، الجوارين عندهم بنات؟ لك عمي عيب، بستحي شوية، عزم يموت ساكات. والله دخل اخذ لي ركن بشرفك، بعدين اخذ لي ركن من هسه. بعدين ها يلا امشي امشي، فشلتوني امشي. ما شاء الله ما شاء الله. بما انه قعدنا ببيت جديد، لا ودي اعد منك تدري تزرقني ب 10,000. تمشي موظف من ابوك، تمشي وعندي 10,000 تقابل الموظف، امشي. امشي الله العظيم شوف شوف ضاجوا ملل يا ناس، مو ينط وجهي بالشارع بالفيس شو كلها تبكي. الله اصفق واعلق وهو يا وجهي اشعار ضوجة وحزن ومهموم بغرفة قاعد مثل العجوز الضاع منها التقاعد. الله الله. هو لازم يسموني عبود قباني، عبود متنبي، بس شو سوى هاي ماكو قسمه يا اخي. ضوجه والله ضوجه. ليش اخذ ليش ما صار ازرق؟ شو قاعد تحكي نفسك؟ ما ضوجه ودوخه ولعبان نفس. زين خليني اجيب لك دواء مال لعبان نفس. ما بدينا طاب بدينا هذا مثل معود مثل. ما انا عبالي نفسك قاعد تلعب. من قل لي النفس لو مسي هي. زين صدق رقم ميسج جيم ما عرفت هذا. 10. سؤال. او بدينا اسئلة بس يعني هو سؤال. 10 زائد 1. بدينا نقرا. لا يا معود هو سؤال، هو قم انجلط. هو سؤال. ابو العطر يخبل. لك هلا وطه، ايش قاعد تسوي؟ قاعد تشمشم؟ قاعد تسب بالعطر، باع العطر علاوي. اللي هو لانه هو يبي عطر، هو ورد. علاوي الله جابك يسعد سؤالي لك اوف العطر. اعرف 1 زائد 1 2. علاوي اكبر منه علاوي. شنو؟ 10 زائد 1. اقول لك شيء بس لا تزعل مني. اكو واحد يسال من اخوه علاوي باع العطر. لك انت ليش وقت تظل اثول؟ يعني هذا سؤالك لو اسئلة الواحد بالروضه هم يجاوب. اقول لك شيء بس بصراحة. قول. اوف الرياضيات وشوف لك غير شغله. شو هذا قال اثول وراح؟ يعني معقولة يقصدنا اني؟ كل هالذكاء يعني. بس خرب راح وما قال لي 10 زائد 1 ايش قد؟ باع العطر يخبل. حياتي فديتك، فديت الله الخلقك، لك اموت عليك، اعشقك، والله اموت عليك، الله. هسه حياتي شوفي تشوفي نتقابل انا وياك، ترى صار لي هواي ما شافك والله العظيم، ترى ما يصير هيك. اي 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 بالزوراء نروح انا وياك. يلا يلا بعدين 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 يلا يلا بعدين بعدين لا بعدين يا معود، بعدين اسمع صوت، اسمع بعدين اسمع صوت بعد. ود تجيب لك صوت الموت بعدين. احكيها شوي شوي. ابدعت معوز حنان. معوز حنان هذا الزاح. لا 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 حياتي ماكشي ماكشي والله والله ماكشي، بس هذا اخوي حاكاني وراح. احكي حكي رومانسي رومانسي. شلون علمك شلون؟ شو احكي وياك؟ قل له حبيبي صوت مطلوب بالقران. شلون؟ قل له حبيبي صوت مطلوب بالقران. خاف يا ولد خاف. الو حياتي اقول لك والله العظيم انت صوتك مذكور بالقران والله. تقول بآية. قل بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أنكر الأصوات صوت الحمير. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. لك هاي سوت. مبروك عليك. خرب ابليسك. انصبت من الرومانسية. لك يا رومانسية راحت. الزحف مال الليل كله راح. خرب. مبروك عليك الحظر. خرب ابليسك، انت منين جيت علي؟ راح اجيب فلافل انت بالعنبه بالصاص. ساعة السوداء شفتك بيها انت طيب. ربي ما تمطر الدنيا فلوس علي، ابدا اروح للزوراء ومتواعد بعد، ربي تعلم. ربي يكون هسه. يعطيني 10,000 هيك الزوجة وحدة صاكة وموظفة، راتب مليون، لا والله 1.5 مليون. اي. يوسف، من الاخير قول لي ايش رايد؟ والله يا خوي محتاج 10,000. انطيك 10 بس بشرط. اي يقول. من الاخير ترجع لي اياهم باكر 20، وكل ما يزيد يوم يزيد انا اكثر، لان انا بصراحة ورايا زواج واريد اكون نفسي. راح تكون نفسك براسي؟ هو انا عادي ايش فيك ما تقول لي؟ يعجبك لو ما يعجبك، تريدين لو اروح اذبهن بالمصرف؟ 10,000 هن 10,000 ذبهم بالمصرف وين ما تقول لي حتى ما ياخذون. جيبن عمي جيبن، امر الله. يعني ها هي؟ ها هي جيب. قفلت؟ جيب. لا ها هي جيب جيب. تردتها لنفسك. اي. باع باع. لا يا معود ايش فيك؟ جيب هي 10,000. يا ربي كا والله خوش شغله. وين الله وانسان فد 10 ايام على مود يصير 100,000. كذا اخوي شلونك؟ تعال هلا طاهر. هلا. جابك؟ ها؟ لك عندي لك موضوع يفيدك. استمع لك بعيني. صدق؟ استودعتك. شوف عيني، اذا محتاج فلوس اداينك، بس تاخذ علينا ارباح. اي والله يا اخوي محتاج 5000 وارجع لك انا 2000. يعني شنو قصدك، تعطيني 5000 وفوقها 2000 ربح؟ لا تعطيني 5 وارجع لك بس 2000. اي بس هيك راح اطلع خسارة اني. لك كل شيء ولا تعاند بالرياضيات. اي بهاي حقك، بس قول لي شلون راح اربح اني؟ باع انت اعطيتني 5، انا راح ارجع لك 2000، بس قل لي شلون راح اربحك؟ شلون؟ هاي 1000، إيه. هاي 7000، إيه. هاي 6000، إيه. هاي 5000، إيه. هاي 4000، مم. وهاي 3000، وهاي 2000. شوف ربحت 2000 باع عليك وتقول ما مداريك. الطم هسه الطم. ليش؟ طيب قوم منا، قوم قوم، انا بطلت هاي الشغلة وراح ارجع حرامي، بس تطب للسجن واخلص منك. ايش فيها؟ ايش بيك يابا؟ اوف 2000، 1500 وراح ازيدك 500. ربي انا سويت بحياتي على مود خليت هذا اخويا. انت تفتخر عن اخوك؟ صدق لو قالوا بالمثل شر لا تسوي زين ما يجيك. ممكن اسالك سؤال؟ اسال. يصير الواحد يتبرى من اخوه؟ على طار السؤال ممكن سؤال؟ تفضل. 10 زائد 1. يا ربي باع راح وما قال لي 10 زائد 1 ايش قد؟ ويلك مو مرة اليوم الا رقمها، اليوم ما بيها مجال، اليوم الا رقمها. يا معود يطير هو تبغى خمس تدبرها. او لك هو انت واقف يمي وفاقرني يا اخي، بس روح خل رقمها روح. يعطيني 10,000 وخل اروح يلا. إيه. يلا. لك بابا هي ما تسوى 10، بابا راح اعطيك 5، إيه. راح اعطيك 5، إيه. واذا ما رقمتها ترجع له 5. هي ماشي. ماشي؟ هي. نحكي له الجلسة وين واقفين هنا؟ عبودها ايش بيك جاي نشم هوا، بعد ما يشتم هوا؟ يشمون هوا مو؟ انت مبشم هوا؟ خشمي مسدود واقف وياه على الوايس. انا اعرف شلون احكي. 10 والله العظيم صار له ساعة واقف على ذيك البنية ما جت تعطي مجال لنا، انا واقف يمي. ما تستحون والله عيب عليكم. كذاب والله كذاب. ليش يا رب شو مسوي بحياتي؟ فقير عبود. اخواني زواحف. عبود انا يا قاعد شقوا بالعين. عبود والله فقير. دمشي روح دمشي امشي، انا قاعد حساب ثاني وياكم امشي. تعال وين البنية؟ ايه روح امشي روح امشي. لك ها عبودي هاي جاي تسوي؟ جاي ودتني وجاي تسوي؟ ما ودي اخذ رقمهم حتى اعتذر له من عندكم، يعني ابتديت انا صرت اخوكم الكبير. ادري جاي تسوي، انت جاي تسوي رقمتني ترى. هذا واحد مرتاحيت وصلنا الزواحف. سوينا ادري ايش سوينا احنا. دمشي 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 دمشي. شنو السالفة؟ هذا ايش فيك ما خبلته؟ شكو طبعا احكي لنا احكي لنا بسرعة ايش عندك؟ لكم باع انا اليوم جمعتكم على موضوع مهم كلش وكبير بحياتي. خير خير تتزوج مثلا؟ لك باع هذا ثاني، لك يا زواجك اقول لك شيء اكبر من هذا، شيء يعني ما تتوقعه. اكيد الله هداك وقررت تشتغل وياي وتصير حرامي. لك بربك يعني هاي الشكول، شكول حرامي؟ ايش فيه ايش فيه هذا ايش فيه؟ وغير يقول لنا شكو يا معود ايش فيه؟ احكي احكي. احكي يا طه يا معود. are you مستعدين؟ لكم مستعدين؟ اقول 1 زائد واحد يساوي ايش قد؟ يا معود هم جايبنا على هاي. شلب واحد زائد واحد شلب بيها، ما عنده غيرها. طيب انت مو صدق. مدافع والله. اثول والله مو بيدك. لك يا معودين دوك وين رايحين؟ خليك لكم السالفة. واحد زائد واحد يساوي اثنين، وحتى بالانجليزي two. لا. عرف اخيرا. اخيرا اعرف واحد زائد واحد اثنين. بما انه احنا من جمعنا وهاي الجمعة حلوة، حبيت اقول لكم اليوم شغله راح تفرحكم. اي الله خير شكو. بصراحة انا قررت اخطب. يا الله خير عمي، شايف خير عمي. زين بالله قل لي، زين بالله البنية قل لي تتزوج عن حب لو هيجي؟ معود يا حب يا زلمة مال حب. شو هو الحب؟ نفس الشيء بالعراقي، تنهزم منه يركض وراك، تركض وراه ينهزم منك. عمي الرجل الحقيقي لا يحب مليون فتاة، بل يحب فتاة راتبها مليون. عقل. ومن لك هاي راتبها مليون؟ لك غير موظفة وبالنفط، يعني بالشتاء حبيبي شبعانين نفط. زين احكي لي والله صاكر لو جقمون. الله الله الله. لك بابا هي موظفة، اذا هي صاكة. راتب يا حبيبي، راتب لا شكل ولا طول ولا جسم. الشكل يمل بينما الفلوس تكثر. حبيبي عقل تجاري. لك استع شوية تتزوج مرة على مود فلوسها، استع شوية والله عيب عليك. طه لا تتجاوز، انا اخوك الكبير شو اسوي بكيفي. لك والله مو صوتك، صوتك انا نصحك. والله لو ما اكبر مني الا اقوم اكسر راسه. على كيفك اهدى، على كيفك. اقوم اكسر راسه والله. لا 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 تحمى، لا تحمى. قوم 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 قوم. الزمني يا معود. قوم قوم. لا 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 لا. هو منو ضربني؟ هم اصلا ليش كانوا يتعاركون؟ راحوا ما قالوا له 10 زائد 1 ايش قد؟ عجبكم الفيلم وحابين تشوفون الجزء الثالث له؟ سوي لايك للفيديو واشترك بالقناة. شارك الفيديو مع جميع أصدقائك حتى يضحكون مثل ما أنت ضحكت. اشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل جديدنا. يا شان يعطوني اياها حامض حلوة للسلايه. خرب انه راحوا وما قالوا له 10 زائد 1 ايش قد؟ تي تعرفون 10 واحد زائد ايش قد؟ إيه 10 زائد 1. زائد 1. حابين تعرفون 10 زائد 1 ايش قد؟ شوفوا. السلام عليكم.